السلام عليكم. قبل ما نبداو الفيديو تاع نهار اليوم صليو على النبي المصطفى عليه افضل الصلاه والسلام. اليوم جبت لكم تدبيره منزليه مضاعفه سائل الاواني الايزيس. دوك نروحوا على بركه الله لطريقه التحضير. على بركه الله نبداو. عندنا كميه من قشور الليمون نقطعوها كامل، نضيفوا لها لتر من الماء ونحطوها فوق النار فترة تغلي حتى يطلق لنا هاد القشور اللون. لازم نغطيوه باش نحافظوا على الزيوت اللي في الليمون. نجيبوا كيفات ونجيبوا شريحة تاع صابون تاع مارسيليا طبيعي، ما فيه حتى اضافات، فيه مادة الجليسيرين تحافظ على اليدين. نبشروه كامل. نضيفوا له 2 كؤوس تاع ما يكون يغلي. نخلطوا كامل مليح حتى يذوب المبشور تاع الصابون مارسيليا. هنا كل فتره وفتره لازمك تخلطي وتغطيه وتخليه فتره حتى يذوب الصابون. نغطيوه. شوفوا هنا بعد ما فاتت فتره من الزمن الصابون داب. نفرغوه في كيفات تكون كبيره. نضيفوا 2 ملاعق تاع بيكربونات. كما تقدري تعوضيه ب2 اكياس تاع خميره كيميائيه. ونخلط مليح. كل ما نضيفوا مكون نخلطو. نضيفوا 4 ملاعق تاع نشا مايزينا. ونخلطو. نضيفوا 2 ملاعق تاع ملح و2 ملاعق تاع سكر عادي. نجيبوا هنايا بعد ما غلاو القشور هادو نصفيوهم، نصفيو الماء ونضيفوه للخليط الاول. شوفوا اللون هنا كيفاه يجي صفر بدون مواد حافظه. نخلط مليح. نضيفوا ملعقه تاع ملح الصخري، ملعقه ثانيه، ونضيفوا نصف قاروره تاع سائل الاواني ايزيس، اي ايزيس عندك. نخلط مليح. هنا لازم نستعمل الباتور باش تخلط لي المكونات كامل مع بعضها. شوفوا كيفاه دار رغاوي. نضيفوا كاس تاع خل ابيض. شوفوا هنا بعد ما فاتت ليله كامله شوفوا كيفاه القوام جا ثقيل واللون اصفر. دوكا نفرغوه مع بعضنا. شوفوا زي ما القوام جا روعه. نكملو كامل. شوفوا هنا هذا اللي بقى لي بعد ما فرغت. شوفوا زي ما ندير لكم هنا تجربه. دوك نحط الماء. نحاولوا نرغويو. دوك هذه الكميه الصغيره دوك ننظف بها وتشوفوا. شوفوا جا روعه. شوفوا القوام تاعو كيفاه ثقيل.
شوفوا هنا حكيت هذا الطاس تاع الإينوكس، تقدروا تحكوا به الأواني تاع الإينوكس كيما تاع الألمنيوم، صحونه تاع زجاج، كيما تقدروا ديروا لافابو ولا الاسطح تاع المطبخ. شوفوا زيماه روعه. شوفوا هنا دوك نحكوا عفوا سطح تاع البلون دو طرافاي. شوفوا زيماه يخرجوا روعه من الكميه هذه القليله حكيت به. شوفوا كيفاه يخرج. هنا دوك نضيف كميه هذيك المتبقيه نحكوا بها لافابو، يخرج الاواني تاع الالومنيوم تاع الإينوكس تاع الزجاج كل شيء، الاواني تاع البلاستيك. شوفوا زيماه وصفه سهله واقتصاديه في متناول الجميع، ونحاربوا الغلاء هذا. شوفوا زيماه النتيجه جا روعه. شوفوا زيماه نتمنى تجربوه. ولا عجبكم الفيديو هذا تاع نهار اليوم ما تنساوش تبارطاجيوه مع الاهل والاصدقاء وفي مواقع التواصل الاجتماعي ليصل الى عدد كبير. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، والى اللقاء مع تدبيره اخرى.